على خاطر نفسك عزيزة. وريهم انهم غالطين فيك، وريهم انك تنجم، وريهم ان ما جيناش للدنيا juste باش نحافظوا على البقاء، اما باش نعيشوا ونتعبوا ونمرضوا، نخففوا وجعتنا ونبراو. وريهم ان جينا للدنيا باش نبدعوا، نخلقوا حاجة جديدة، اي حاجة حلمنا بها نجموا نحققوها. قداش من مرة مشى في بالك انك تتحكم في حياتك، وقداش من مرة لقيتها هي اللي تتحكم فيك. مش اللي وقيت باش توقف روحك وتركز على الحاجة اللي في مخك وتخدم عليها. كان باش تقول لا ما نجمش وتقعد عايش في ال passé وتتفكر شنية خسرت وشنية اللي ضاع منك، باش تكون دمرت حياتك، دمرت مخك وتفكيرك. خلي تركيزك هو القوة، ركز على الاختلاف اللي تنجم تصنعه par rapport للاخرين، ركز على الحاجات الحلوة اللي في حياتك واشكر عليهم ربي. حدد اهداف كبيرة، احلم بالقوي وعيش على خاطر السبب يستحق. صدق انك غدوه باش يكون خير، والاهم امن بروحك. ما تخليش نظرة الناس ليك ورايهم فيك تكون حقيقتك، وريهم انهم غالطين فيك على خاطر نفسك عزيزة.